قم يا قصيدي قم لها فخر وجلال، يوم التقاعد يوم تكريم الأفعال، تقاعدت روح التفاني والإخلاص، نوال بنت العز وقدوتها الأجيال. قم يا قصيدي قم لها فخر وجلال، يوم التقاعد يوم تكريم الأفعال، تقاعدت روح التفاني والإخلاص، نوال بنت العز وقدوتها الأجيال. فوق 30 عام يلحق ورا عام، بذل وعطاء وجهود في كل الأيام، بمدرسة تحفيظ خديجة بنت خولد نعم الوكيلة ما توانت بالمها، الصادقة والناصحة والمحبة، بأخلاقها تسعى لنشر المحبة. نوال عبد الرحمن الغامدية مثل السحابة فايضة لو تشبه، تقاعدك والله خسارة كبيرة، يلي مكانك ما يعوض بغيره. نوال عبد الرحمن الله يجزاك أجر الجهود السامية والكثيرة، كنتي ولا زلتي أساس النجاحات، في مدرستنا لك دلايل وبصمات، يا كم ربيت يا أجيال وأجيال، على الخصال الفاضلة والجزيلات. يا بنت عبد الرحمن اللي علومه مرجع وقدوه والكرم من سلومه، واخوانك اللي فعلهم مضرب امثال، بالطيب والمعروف عاشوا قومه. ورثت يومك بالفضايل والاخلاق، ومنحت يا اولادك من العز ميثاق، فهد ومن بعده معاذ خيرة صقور، بناتك اللي عطرهم يملى الافاق. قم يا قصيدي قم لها فخر وجلال، يوم التقاعد يوم تكريم الافعال، تقاعدت روح التفاني والاخلاص، نوال بنت العز وقدوتها الاجيال. فوق 30 عام يلحق ورا عام، بذل وعطاء وجهود في كل الايام، بمدرسة تحفيظ خديجة بنت خولد نعم الوكيلة ما توانت بالمها، الصادقة والناصحة والمحبة، بأخلاقها تسعى لنشر المحبة. نوال عبد الرحمن الغامدية مثل السحابة فايضة لو تشبه، تقاعدك والله خسارة كبيرة، يلي مكانك ما يعوض بغيره. نوال عبد الرحمن الله يجزاك أجر الجهود السامية والكثيرة، كنتي ولا زلتي أساس النجاحات، في مدرستنا لك دلايل وبصمات، يا كم ربيت يا أجيال وأجيال، على الخصال الفاضلة والجزيلات. يا بنت عبد الرحمن اللي علومه مرجع وقدوه والكرم من سلومه، واخوانك اللي فعلهم مضرب امثال، بالطيب والمعروف عاشوا قرومه. ورثت يومك بالفضايل والاخلاق، ومنحت يا اولادك من العز ميثاق، فهد ومن بعده معاذ خيرة صقور، وبناتك اللي عطرهم يملى.